هاي يا بنات، معاكم هالة بركات مصممة ديكور فنادق وحفلات واعياد ميلاد. النهارده الوردة بشكل مختلف، عملت لكم كل انواع الوردات دي بقى تنفع مع هدية، مع تورتايه، تنفع على السفرة. اعملي معاها كذا واحدة الوان مختلفة هتطلع تحفة معاكي زي البوكيه بالظبط الحقيقي. كل الافكار الحقيقية بقدمها لك بالون. وما تنسيش ان انا بعمل ديكور، كل ديكور اعياد الميلاد وديكور الخطوبة وديكور البيبي شاور والديكور الرومانسي وديكور الفنادق واعياد الجواز. تابعي قناتي واعملي اشتراك للقناة، هتنبسطي معايا وقوليلي على كل حاجة عايزة تسألي عليها وانا هقدمها لك في فيديو جديد ان شاء الله. ما تنسيش تعملي لايك للفيديو ويلا نبتدي مع بعض.